احنا ممكن بس نأجل الاعلان اسبوع. بص يا كابتن احمد، انا عايز اخس 4-5 كيلو في اسبوع ومنظري يبقى وحش او وحش. يلا تعالى نص ساعه مشاية. يلا ماشي يا عم بالراحه. ايه يا اسلام اللي انت بتعمله ده؟ هو ده التمرين اللي قلت لك عليه؟ انت جبت الحاجات دي منين؟ كده مش هتعمل حاجه خالص. انت جبت القهوه دي منين؟ ده كان واحد ماشي قلت له هو. يا عم تعالى. قوم بس. قوم بس. ايه يا عم؟ ايه ده؟ طلع تلعب بال 2 ونص؟ 25. لا ده 2 ونص. انت واقف هنا 2 ونص. كده مبسوط؟ خلي بالك الافتراء وحش. عاش يا وحش. عاش. انا جامد قوي. عاش. باذنك ما تتكلمش عشان اصدقك. يا رب اخس يا رب ان شاء الله لو كيلو. ربنا يسامحك يا كابتن احمد. مفتري. ربنا على الاول. ايه يا كابتن احمد؟ ده بتاع اللي عامله زي الخنفسه. ايه ده؟ وانا راكب جمل. المشكله كله يقول عشان خاطر ال5 كيلو. لازم يا كابتن احمد العب بطن يعني؟ لازم؟ اه ايه 100 عده يعني؟ هو افتراء؟ 100